إذا سيداتي سادتي، كما شاهدتم في فيديو الجينيريك، موضوع اليوم هو موضوع جد هام: l'installation de l'évier de cuisine et aussi l'installation de lave-linge ولا ماشين لافي طبعا من ماركة LG. إذا في هذا الفيديو راح نوريكم أهم المراحل الخاصة بالتركيب والانستالاسيون من الألف إلى الياء. طبعا هاد الكويزين هي كويزين ايكيبي، وكما قاعدين تشوفوا رانا جبدنا الماشينة لافي من مكان مخصص ليها. الفراغ اللي وراها هو المكان المخصص ليها، تقريبا العرض والطول 65 سنتيمتر على 60 سنتيمتر، يعني جوست دونك خروجها بهذه الطريقة. هذا اللي قاعدين نشوفوا فيه طبعا هي أشياء موجودة من وراها ومتمثلة في يعني يمسكوا الطنبور الخاص بالماشين لافي أثناء النقل. إذا هما 4 براغي إن صح التعبير يتم نزحها. أما هذه اللي أمامكم هي وسيلة للتثبيت من وراءها، وراح نشوفوا كيفاش نثبتوها. طبعا المفروض تثبتوها طبعا بالبرساس طبعا وبرغي في الجدار هكا، باش هذاك تويو هذا اللي تشوف فيه الانبوب هذا ما يسقطش نهائيا ويمسك المكان تاعو. واذا كان المكان يعني يكون لا كويزين كيما نقولوا ايكيبي، تكون جوست المكان تاعو، يعني ما تقدرش تسحبوه يعني فوق الخامه كيما نقولوا حنا، يصعب سحبه. يمكنكم انكم تربطوه يعني باي وسيله موجوده عندكم، وكما تشوفوا دوك نوريكم الطريقه. اذا هادم اللي وريتهم لكم هما البراغي صح التعبير. انا نحاول نهضر باللغه العربيه الفصحى باش كل المتابعين الافاضل طبعا يفهموا هذه القضيه. اذا نسحبوه بالطريقه اللي كما قاعدين نشوفوا في الصوره، هما 4 يجيو 2 من الفوق و2 من التحت. طبعا يستخدمون باش الطنبور ما يسقطش وما يتحركش من مكانه اثناء عمليه النقل. اذا نفكوا بهذه الطريقه كما قاعدين تشوفوا، يتم تفكيكه بهذه الطريقه، يشال البرغي ثم بعد ذلك طبعا بالبانس يتم سحبه مباشره. اذا كما قلت لكم ونعاود ناكد على انهم 4 براغي. اذا هنا كما قاعدين تشوفوا نحينا الانبوب هذاك، والمكان اللي نحينا من الانبوب تلقاو فيه الفلتر، راح نوريه لكم بعد قليل. في حالة اي عطب ولا ايرور يخرج لكم في شاشة الماشينة لافي ولا اللاف لانج، يعني ممكن يكون خطأ من الاخطاء، هو انه يعني مع كثرة الاستخدام لهذه الماكينة يقدر يكون لازم له تنظيف. هذا طبعا مع الوقت راح طبعا نسوي فيديوهات مع بعض. اذا كما قلت لكم انا محبت نقطع اي خطوة من الخطوات، وصورت بقدر المستطاع طبعا اثناء تركيبها من الالف الى الياء. كما قلت لكم لاكويزين هذه ايكيبي طبعا مخدومه من البواتر، وراح نوريها لكم مع الوقت. وكنت سبق وقلت لكم اني راني في سلسله الاصلاحات الخاصه بالمطبخ، دونك كل ما اجد يعني في المتناول ولا متسع من الوقت راح نصور لكم جهاز من الاجهزه الموجوده في المطبخ ولا طريقه التركيب، وحتى المراحل اللي مر عليها، ربما التعديل الخاص بالمطبخ راح نوريها لكم في فيديو خاص. اذا كما قاعدين تلاحظوا بهذه الطريقة، اذا شلنا البرغي الاول وهذا الثاني اللي يكون من الفوق، وكما قلت لكم الهدف والاساسي تاعو وهو الحفاظ على الطنبور من الحركات مع النقل. إذا العملية جد يسيرة وجد بسيطة، فقط تحتاج إلى هادوهما كما قاعدين تلاحظوا أعزائي. أنا حاطتهم لكم لهنا بالعاني كلهم، هادوهما اللي ينشالوا، وهذه هي الوسيلة اللي عن طريقها يتم يعني تشيلوا كل البراغي. شوفوا مليح في التويو هذا الخط الأسود والخط الأزرق، ربما هي المسافة اللي وين رايحين
نركبوا أداة التثبيت في الجدار اللي وريتها لكم. هذيك الثقبة هي اللي يدخل منها البرغي ويثبت في الجدار من اللورا. طبعا إذا كان هناك إمكانية باغ اكزومبل نتوما الماشين لافي تاعكم مش كيما تاعي في لاكويزين، حاطينها مثلا في البالكون ولا هكا، دونك يكون متسع من فوق باش تركبوا كيما تبغيو. طبعا انا وريت لكم في الصوره هذاك هو المكان اللي يتم تثبيت البرغي منه، ولا تربطوه بالطريقه هذه على اعتبار انه الماشينه لافي تاعي انايا راح تدخل تحت الرخام او تحت الرخامه اللي من فوق. دونك بهذه الطريقه. وهذا طبعا هو الخيط الخاص بموصل الكهرباء الابيض هذايا. طبعا هذايا كيما قاعدين تشوفوا هذا المكان الازرق، هذا الانبوب الازرق الفلتر لو من الداخل. وريت لكم شوفوا كيف نحيو الفلتر هكا باش تشوفوا به اي عطب مستقبلا طبعا يوقع للماشينه تاعكم، دونك تعرفوا مباشره باللي خطا من الاخطاء يكون هذا مبوشي. شوفوا مليح، هذا هو الفلتر اللي لازم له التنظيف الدوري. اذا هذا هو، انا جبدته ووريته لكم باش تشوفوه، جبدناه اذا ووريناه لكم باش تاخذوه بعين الاعتبار ونرجعوه طبعا مكانه ونعاودوا ندوروا بالطريقه هذه البسيطه والبسيطه جدا. ثم بعد ذلك نرجع الانبوب فوقه. وطبعا الانبوب راح نوري لكم اللي راهو الماركه هذه الجي راهو مخدوم بطريقه جد رائعه في حتى الجوان باش هكا ما يخلي حتى مشكل. شوفوا مليح، هنوري لكم هنا الجوان هذا الاسود هو الجوان اللي عن طريقه يتحبك هذا التويو هذا اللي لصق فيه بطريقه جد رائعه، ماك محتاج الى اي شيء. انا وريت لكم وراح تتحط الماشينه لافي من تحت. شوفوا الطريقه، اذا لابريس تاعها راهي وراها. بالنسبه للناس اللي قاعده تصمم في منازلها خذوا الامر هذا بعين الاعتبار. وكذلك الثقب اللي عملته في البوائتر يعني في الخزانه. كذلك ما تنساوش شيء مهم جدا، انه اللوح تاعكم حاولوا تغلفوه بهذا الورق هكا لو كان يسقط اي ماء ولا اي شيء تحافظوا على الخشب تاعكم. فغير معقول طبعا انكم تصرفوا مبالغ طائله بالنسبه للخشب ثم بعد ذلك يبلل بالماء. طبعا تنظيم وهذه الامور كامله راح ناخذوها بفيديو خاص بها. التويو هذوك اللي شفتوهم امامكم هما اللي رايحين من خلالهم طبعا يدخل الانبوب في الثقب في جنب الخشب ويخرج من المكان الاخر. اذا هذوما ليزاكسيسوار الموجودين مع الماشينه لافي وكذلك كل الاجهزه الموجوده فيها. اذا كل ما المكونات راهي امامكم وبالارقام الخاصه طبعا بالماشينه لافي. وريت لكم حتى المارك اللي نحكي عليها. الانستالاسيون كما قاعدين تشوفوا ولا ليزاكسيسوار، عندنا تويو، عندنا كلي، كابوش، هذوما الربعه. هادو هما الاشياء تقريبا الموجوده في هذا الطنبور رقم 5 اللي نحكي عليه. اذا نورمالمون الشيما هذه تكون واضحه بالنسبه لكم بشكل جيد. وهذه هي الماشينه هذه نحكي عليكم اذا نحكي عليها. اذا لا كاباسيتي دو لافاج 10.5 كيلوغرام لافاج، 7 كيلوغرام بالنسبه للسيشاج، وهي كافيه جدا لعائله طبعا يعني ما تكونش من افراد بزاف. جد رائعه. طبعا مع الاستخدام حنقول لكم اذا كانت جيده ولا ماشي جيده. اذا بالنسبه للتيليزاسيون هذوما وطريقه الاستخدام وغيره في فيديو لاحق بحول الله. الان موضوعنا فقط هو التركيب، كيفاش راح نركب، كيف نعمل انستالاسيون لافلانج الى اخره. لا مارك هاني وريتها لكم، ديريكت درايف 10.5 7 كيلوغرام، اللي يحب يشريها طبعا دوزونا طبعا. وهذا هو المكان اللي قلت لكم المخصص اللي راح ندخله. شوفوا الثقب اللي عاودت وريته لكم، الثقب المخصص اللي حيدخل منه تويو مباشره للورا. اذا هذه الانبوب الابيض هذا اللي امامكم راح ناخذه منه قطعه كما قاعدين تلاحظوا. المراحل والصور موجوده امامكم. اذا في اي استفسار اطرحوا علي الاسئله وانا نوصلها طبعا للمتخصصين في هذا الامر. طبعا الاخوه اللي سواوا لي هذا الامر وانا يجاوبوني ونعاود نجاوبكم، ما كان حتى مشكل. اذا كما قاعدين تشوفوا الانبوب هدايا نربطوه بالعين. العين راح تكون عين خاصه فقط بالماشين لافي وتركب طبعا تحت ليفي. بعديك راح نوري لكم تصميم كامل. اذا قطعنا جزء من الانبوب، والانبوب هدايا انا سالتهم قالوا لي هذا الانبوب راهو ملتي كوش، دونك انا كي مسيت لقيته يابس بزاف. هذوما لي تويو الخاصين طبعا بالماشين لافي. شوفوا الثقب اللي عملناه في الخزانه اثناء تركيبها، واني ناكد انا هذا غلفته كامل، انا اللي غلفته.
بهذا الورق اللاصق بابي اديسيف ليحمي اللوح او الخشب تاعكم من اي تسربات للماء، ممكن حتى سائل الغسيل يسقط الى غير ذلك. هادو هما الاشياء اللي تسحقوها، التيفلون، كليامونات، هادو الاشياء والاجهزه اللي راني وريتها لكم بالعاني، الادوات اللي استخدمت اثناء التركيب. شوفوا مليح، قبل ما تعملوا اي حاجه لازمكم تقيسوا مليح المكان اللي راح تحطوا العين هذه والتوي اللي كنا ركبناه سابقا. شوفوا مثلا انتم طبعا في الديبي كي تبداو تعملوا الانستالاسيون تاعكم تاع لي تويو اثناء عمل لي فايونس وغيره، راح تعملوا تويو يكون طويل شويه هكا باش تيفيتيو. وشوفوا مليح هنايا قمنا بقطعه بعد ما بالماركر طبعا حددنا الجزء اللي نحتاجه فقط. اذا نقطعوه بالطريقه هذه بالعمل طبعا باش تكون بطريقه سريعه وحاده. وهذا تويو كما قلت لكم او يابس او ملتيكوش، او ماهوش دونك خشين بزاف، يعني ما تقدروش تقطعوه بيديكم ولا بسكين ولا بكيتر، لا لازم له منشار ولا الاله كما قاعدين تشوفوا انتم. طبعا بعديك نحطوا كل لي بولون هذوما اللي قاعدين تشوفوا فيهم والاشياء باش نحاولوا نربطوا العين اللي كنا يعني الروبيني اللي كنا سابق، وحطينا الفلكسيبل هذا اللي قاعدين تشوفوا فيه، وكذلك عملناه جوغ تي يعني باش ربطنا الفلكسيبل مع تويو مع العين الى اكسترا. دونك العمليه اي واضحه امامكم كما قاعدين تشوفوا. تبتوا فقط في الصوره وعملوا كابتي ديكران اذا حبيتوا تعملوا نفس الانستالاسيون. اذا كيف نعملوا بالماركر نقطه، لانه راح نثقبوها بالبرساز كما قاعدين تشوفوا. نعملوا ثقب بالبرساز هكذا، ثقب في الخشب، وحاذروا كذلك انه وراها تعرفوا واش يكون كاين، ما عندكمش تريسيت ما عندكمش، دونك هو من وراها كاين جدار نعملوها بالبرساز رقم 1. ثم بعد ذلك نركبوا، هنا جبنا الفيساز، ركبنا واحد الجهاز مدور هكا باش نعملوا ثقب دائري كما اللي عملناه في الجنب وعملناه في الاسفل، هذا دائري، وعملوا القطر تاعو يكون بحجم الانبوب يعني باش ما يكونش كبير. يعني راح نوري لكم الجهاز هذايا يتكون من عدة حلقات، وانتم تستخدموا الحلقة المناسبة لكل انبوب وكل روبيني وكل جهاز. اذا هنا ما كانتش البطارية تاع البرساز معمرة او مشارجية، دونك جاتنا العملية شوية صعيبة، فعاودنا نحينا هذيك الدائرة هذه وركبناها في البرساز باش تكون عملية القطع كما قاعدين تلاحظوا. بدلنا الفيساز بالبرساز وركبنا نفس الحلقة وعاودنا أقطعنا بهذه الطريقة. إذا طريقة القطع تكون دائرية في الثقب اللي عملناه أولي، ودوك تشوفوا كيفاش الحلقة هكذا تهود بطريقة سريعة جدا. إذا يا جماعة بالنسبة لكل الأجهزة هذه لازم تكون متوفرة عندكم في البيت، صدقوني راح تسهل العملية. شوفوا هادو الدوائر الموجودة أمامكم تسهل العملية بطريقة جد رائعة. اذا بعد ذلك بعد ما نعمل دائره نزيدوا نعاودوا نعملوا ثقب بالبرساز بالنسبه للجدار، ونحطوا كما قاعدين تشوفوا جو بونس الرقم تاعو هو رقم 8 او 10 حسب الثقب اللي نتوما عملتوه. دونك احنا قاعدين نسيو هاكم قاعدين تشوفوا بهذه الطريقة جدا يسيرة. يعني أنا قاعد نعلق وانتم شوفوا إذا عندكم أي سؤال. إذا بعد ذلك يتم يعني بأي وسيلة موجودة عندكم، تورنيفيس تكون حادة أو بانس كما هدايا، شوفوها يعني العملية باش ندخلوها بطريقة جد بسيطة وبسيطة جدا. إذا نضرب بهذه الطريقة. إذا نكمل عملية الثقب هذا. شوفوا مليح بالنسبه للتويل اللي كنت وريته لكم سابقا، عملوا اي شيء باش تحاولوا تسحبوه من الدائره هذيك اللي قلت، لان المكان اللي قلت لكم اللي خصصته انا الماشين لافي ولا لافلينج ضيق جوست يعني ما تقدرش تتحرك بسهوله، وفوق منه رخامه فيكسي ماشي على كامل ليفي على كامل الماشين لافي، وكذلك فوق خزانه اخرى حنوريها لكم مع الوقت. اذا دونك صعوبه شويه. دونك ربطناه بخيط وجبدنا هادو الانابيب الخاصه بالماشين لافي كنت وريتها لكم سابقا. الانبوب هذايا الرمادي راح ينزل اسفل،
وراح طبعا نوصلوه مع انبوب اخر راح نوريه لكم كذلك في الصوره. وهذا الانبوب الابيض كما وريت لكم، تعملوا خيط، تعملوا اي شيء باش تكون بركة عمليه السحب سهله ويسيره بالنسبه للثقب، لان الثقب هذا كي تعملوه لازم يكون في مكانه. هذه هي الاله اللي وريتها لكم، او العلبه تاع الاله اللي وريتها لكم، هذو اللي فليكسيبل منشار كل الاجهزه اللي تحتاجوها. دونك هذه العلبه راهي ماهيش غاليه بزاف، وخليوها عندكم في المنزل تحتاجوها لمثل هذه الاشغال. اذا الانبوب الابيض هذا ربطناه بالعين كما قاعدين تشوفوا، الازرق السماوي ربطناه بالعين الزرقاء. طبعا هذه تجربة اولية، راح نعاود نفتحوه هنا ونحطوا تيفلون هكا باش نمنعوا اي تسرب للمياه. اذا طبعا انتم تعملوا تجربه اوليه وتسي، طبعا تجربوا التجربه الاولى تاعكم تشوفوا اذا كان اي مكان ممكن يعمل تسرب للمياه، وتضغطوا مليح بعد ذلك في الفينيسيون وتعملوا التيفلون تاعكم باش المياه ما تتسربش من اي مكان يتم وصله بالنسبه للعين الى هذه الانابيب، وتكون الخدمه تاعكم بيرفكت. شوفوا مليح اني قاعد نوري لكم خطوه بخطوه باش تاخذوها بعين الاعتبار، دائما بالكليمونات، دائما بهذه الوسائل البسيطه والبسيطه جدا. هنا راح تضغطوا عليه فقط يدخل، ويدخل بطريقه مفكسيه يعني. شوفوا مليح، اذا هنا ضغطنا عليه خلاص سيبو، دونك حكم مكانه بطريقه جد جد رائعه. طبعا وزيد تحطوا عليه هدايا كما قاعدين تشوفوا الاخ هنا قاعد يدور، وبعد ذلك طبعا بالكليمونات نضغطوا عليه بطريقه جيده وجيده جدا هكا باش نفكسيوه في مكانه. اعتقد انه العمليه واضحه بكل مراحلها، كل الثقب اللي وريتها لكم شفتوا كيفاش درناهم ودخلناهم بطريقه جد رائعه وجيده. ندوروا بالكليمونات بهذه الطريقه، اذا بانس يحكم والثاني قاعد يدور. شوفوا الاجهزه هذه فريمون راهي تسهل الحياه داخل المنزل، خاصه اللي يعملوا مثل هذه الاشغال. اشتريوها بقدر المستطاع وخليوها عندكم. كل ما كانت عندك هذه الاجهزه كل من العمل تاعك مستغرقش وقت طويل في الاستخدام. اذا هنا شوفوا كيفاش الثقب هذاك ثبتنا بالبراغي بشكل جيد. هنا العين تاعنا اني وريتها لكم بطريقه مدققه. ديروا هنا كابتور ديكرون تحتاجوها الصوره هذه. هنا راح نجربوا العين تاعنا نشوفوا اسكو مليحه ولا لا. في عادي نجيبوا باسينه عاديه باش ما يسيحش الماء بركه لداخل. دونك احنا مجرد رانا مازلنا نشوفوا اسكو الماء هذا يمشي بطريقه جيده ولا لا، هل كاين مكان مازال مرخوف يعني باش قبل ما نفكسيو الليفي تاعنا بالسيليكون. دونك اتصلوا بالعمليه شويه. دونك حاولوا انكم تجربوا دائما اولا. الان رحنا المرحله الثانيه هي الليفي. دونك الليفي جبدناه وبدينا نركبه في لي تويو اللي داخله واللي تحته. كل الاجهزه تاعو ركبناهم كما قاعدين تشوفوا. دونك العمليه جد بسيطه يعني، يقدر واحد بالمنزل يركبها عادي، ما يحتاج حتى الاستعانه باي شخص متخصص، واللي ما يعرفش ممكن انتم تبعوا المراحل. اذا شريتوا نفس اللي في هذا راح تركبوه بسهوله تامه. اذا هنا انا وريت لكم وش راح يجيكم معاه. دونك هذايا الاناء ان صح التعبير هذا اللي قدامكم. دونك خلونا نبداو بالتويو هذا. التويو هذا هو في يعني نربطوا فيه هذا الانبوب الابيض كما قاعدين تشوفوا. تدوروه بهذه الطريقه. طبعا تملاوه بالصابون، تملاوه بالسائل غسيل اليد كما بغيتوا. كل ما يفرغ تعاودوا من تحت تحلوه تعمروه وتحطوه، ووسيله الضغط تاعو راهي من الفوق. وراح نعملوا له فيديو خاص يعني بعد التركيب، لانه صدقوني الى الان مازلت ما ركبتش، ما عملتش السيليكون، انه نهار ركبته كانت الجمعه ونسيت ما شريتش السيليكون. دونك الامر كان شويه صعيب. ها هو ليفي، طبعا هو عكس الصوره وجاتني شويه صعيبه باش نوري لكم كامل الديتاي، مي سهله. دونك هو من ستانلس ستيل لينوكس. عنده زوج اماكن، واحده للغسيل والثانيه ربما باش تشلوا فيها الاواني تاعكم. واسع صراحه ورائع. هادو من الاشياء اللي تلقاوها موجوده معاه. دونك هذه بالنسبه للاله الموجوده امامكم، هي اللي تركب فوق الاناء صح التعبير اللي وريته لكم سابقا. اذا يدخل من الفوق هذه بطريقه جيده، وتعملوا الجوان هذا اللي مانع لاي تسرب للمياه يوصل. اذا يدخل بهذه الطريقه. هذا اللي وريته لكم، راكم تشوفوا كيف حطينا الجوان.
هذا ببساطة تامة كذلك ندخلوه من الفوق، وهذا يكون من تحت. الآلة هذه راح نحكي عليها لاحقا، هي آلة جد رائعة. أنا كنت شريتها من سيت انترنت وأعتقد موجودة في المحلات بالجزائر، ولكن شفتها بالصدفة اشتريتها. هذه تخدموا بها السيليكون بطريقة احترافية. طبعا كاين اللي يخدمها بالبلاستيك ولا بأي شيء تاني ولا حتى بصبعه يخدم عادي، ولكن هذه الطريقة تعطيكم هي ملتي فونكسيون، يعني نقدروا نخدموها عدة أشياء، وممتازة جدا. إن شاء الله نديروا لها فيديو لاحق باش إذا مررتوا السيليكون يكون بطريقة احترافية، ما تخمجوا ليديكم، لا تخمجوا المكان. لو شوفوا مليح هنا هذاك الأنبوب النحاسي يخرجوا منه زوج من الأسفل اللي فليكسيبل أعتقد اسمهم. ان شاء الله برك ما نكونش غالطه في الاسماوات. اذا هنايا شوفوا راح نركبوه، تبقى برك السيليكون اخر حاجه تركبوها هي السيليكون. هنا جربنا احنا وسيينا بلي العين تمشي مليح، ما كان حتى حاجه تبردي من تحت ولا تسرب المياه، دونك فيكسين مليح. اخر مرحله اللي هي السيليكون باش نركبوه. هاي الماشينه اللي قلت لكم بعد ما ركبنا كل شيء، وهذايا هو المخطط كامل يكون نعملوه اللي كان تحت داخل هذه الخزانة، وهذا هو المكان المخصص لكل أدوات التنظيف. راح نعملوا له فيديو خاص للتنظيم ان شاء الله. عزتي نكون فدتكم بهذا الفيديو القصير اللي حاولت من خلاله تبيان كل المراحل الأساسية يعني اللي اجتزناها في هذا التركيب. إلى فيديو لاحق بحول الله. انتظر تعليقاتكم وادعمونا، وكذلك التحقوا بالقناة والضغط على الزر الأحمر أسفل الفيديو، سابوني أو سبسكرايب ليصلكم